اصل خلينا صراحه، اي منتج اتعمل المفروض يتباع، لان بالتاكيد مش كل المنتجات اللي بنشوفها وبنشوف اعلاناتها اكيد وراها حد شغال عليها، يعني بالتاكيد بيكسب، لان لو مش بيكسب اكيد مش هكمل، واكيد مش هتيجي عند العبد لله وتعطل حتى عايز. بعد الفيديو ده خليك واثق انك هتقدر تطلع المنتج الناجح باذن الله. قبل ما نبدا لازم نتكلم عن نقطه مهمه جدا، وايه هي المعايير والمواصفات اللي نقدر نعرف بيها المنتج الناجح. طبعا زهقت من كلمه لازم المنتج يحل مشكله، وكل الناس بتقول كده، وانا بس مش معنى انه بيحل مشكله العميل انه ما يحلنيش مشكلتي. فالمعايير مهمه جدا في البدايه، لان هي دي الخلاصه. واحد، ان يكون سعره قليل ونقدر نحط عليه هامش ربح عالي 2x 3x واوقات 4x. 2، ان المنتج يكون فايرال وفيه ميزه الواو فاكتور اللي هو يقدر يبهر العميل ونقدر نعمل عليه كونتنت بشكل سهل. كلام جميل، طب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هقول لك. احنا طالما هنشتغل COD دروب شيبينج، معنى كده ان احنا مؤيدين بالمنتجات اللي عند الشركات اللي اشتركنا فيها، فدي ميزه وعيب. الميزه انك مؤيد بمنتجات معينه مش تطلع براها، فده هيضيق معاك دايره البحث. والعيب ان المنافسه هتكون كبيره على المنتجات. هنبدا اول حاجه نعملها ان احنا ناخد اسم المنتج ونعمل عليه سيرش على الانستجرام بالعربي وبالانجليزي، وهنشوف كل الفيديوهات اللي ليها علاقه بالمنتج، وهنشوف التفاعل على المنتج عامل ازاي واراء الناس عليه عامله ازاي، لحد لما نلاقي فيديو للمنتج عليه تفاعل عالي، اراء الناس كويسه عليه، طبعا موجود في الشركات، واخيرا نقدر نحط هامش ربح عالي عليه. ودلوقتي ننقل على النقطه الثانيه، وهي الماركتنج انجل، بمعنى ان احنا هنلعب على حته معينه العميل هيشتري المنتج عشانها، لان العميل دلوقتي بقى اخر همه التفاصيل والمكونات والشغل. كان زمان الكلام ده، بس ده مش معناه انك تهملها، انا بتكلم معاك على الاهم دلوقتي. وبعد كده هتمسك كل منتج فيه كل المواصفات دي، وكل اللي هتعمله ان انت تيست مره واثنين وثلاثه واربعه وعشره. هتمسك كل منتج قدامك لقيت فيه كل المواصفات دي، ان انت تبدأ تجرب عليه بحملات وفيديوهات وكل الكلام ده. وين ما اشتغلش تمسك منتج تاني تعمل نفس اللي عملته بالظبط، لحد لما تجرب في الاولى والتانية والتالتة، هتلاقي ان شاء الله منتج ظبط معاك ان ما كانش اول واحد باذن الله. وهنتكلم في الفيديوهات الجايه عن تعمل ايه بعد ما تلاقي المنتج الناجح. وطبعا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب في القناه، واشوفكم في فيديو جديد.